صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي صلي على محمد يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي صلي على محمد يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم صلي على محمد يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي صلي على محمد صلي على محمد يا رب نختم بالمشفى يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي على اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب
الولي طالب البعث الوارث المنح السالم عالم الكين والبين والزين والذاهب يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب لا إله إلا الله حكيم أظهر بدأ حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه الجوانب وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب خلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنله المطالب فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواقب والقوم بين نادم وتائب وخايف لنفسه وعادب وابق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودنا قد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خايب لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فقره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبايب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صل وسلم وبارك عليه قيل هو آدم عليه السلام آدم به ينيله على المراتب قيل هو نوح عليه السلام قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب صلى الله عليه قيل هو إبراهيم عليه السلام قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبس حلة الوقار وتوجده بالتيجان المهابة والافتخار صلى الله عليه ونشرت على رأسي الأصائب
قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه شقيق أبو طالب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صل وسلم وبارك عليه يبعث من تهامه بين يدي القيامة في ظهره علامة تذله الغمامة تطيعه السحائب صلى الله عليه فجري الجبين ليلي الذوائب ألفي الأنف ميمي الفم نوني الحاجب سمعه يسمع صرير القلم بصره إلى السبع الطباق ثاقب صلى الله عليه قلمه قبلهما البعير فزلا ما اشتكاه من المحن والنوائب صلى الله عليه آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه الجذع حنين حزين النادب يداه تظهر بركتهما في المطاعم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام مراقب صلى الله عليه إن عذي يعفو ولا يعاقب وإن خصم يصمت ولا يجاوب أرفعه إلى أشرف المراتب في ركبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب صلى الله عليه في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب فإذا ارتقى على الكونين وانفصل عن العالمين وصل إلى باب قوسين كنت له أنا النديم والمخاطب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم رده من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المآلب فإذا شرفت تربة طيبة منه بأشرف قالب سعت إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آلات الله ما لا حد كواكب على أحمد خير إلى
الحب كذب أما هذا العقيق وبدا وهدي جباب الحي لاحت والمضاري صلاة الله ما
وفم الزمن تبسما وسداه ولد الهدى.
بالخير يا نبي، والدين اليوسف
اهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات وانوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله
إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر مهترا واعا من فخره وفضله لا نهاية تمام عمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيبة صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كان له البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
رد وبلغ كل مقصر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورأفته. آمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم. آمين. اجعلنا من خيار أمتي واسترنا بذيل حرمتي واحشرنا غدا في زمرته. آمين. واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وحين متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا اللهم على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. آمين. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة. آمين. ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. آمين. اللهم اغفر لنا به ولأبائنا ولمهاتنا ولمشيخنا والمعلمين وذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين. وقاضي الحاجات غافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.